بعد ما سمير قرر باش يتوكل على ربي ويبني داره وحده وعلى كيفه، لقى روحه كالعادة مش فاهم حتى شيء، لا شكون يسأل ولا منين يبدا وال procédure الكاملة. هذاك علاش عملنا الفيديو هذه اللي باش نفسروا فيه شكون الناس اللي باش تتعامل معاهم في الوقت اللي باش تجي تبني دار من نهار الاول لين يكمل البني وتسكن على روحك. وباش نحكيو زاده على les tarifs et les rôles نتاع كل واحد عنده responsabilité من اول ما يبدا ال chantier لين يكمل. ما تخلي حتى حد يعدي عليك وتبع حكاية سمير. باش نخليو لكم زاده على ذمتكم مقال في اكثر détails تنجموا تزوروه على اللي باش نخليوه لكم في ال description لوطا. واذا عندكم اي سؤال ولا ما فهمتوش اي détail خليونا les commentaires في الفيديو هذيا واحنا نجاوبوكم في اقرب وقت. اول معلومة لازم نفهموها اللي بنيان دار هي مسؤولية كبيرة برشا، واكبر مسؤول فيها في حالتنا هذه هو ال maître d'ouvrage سمير مولا المول. الانسان هذا في اغلب الاحيان يكون ما عنده حتى expérience في البني وينجم يكون juste مغروم. ال maître d'ouvrage هو مولا الحلمة، وهو أكثر واحد نجم يتضرب أقل غلطة نجم تصير. مولا المول وظيفته الأساسية هي financer le projet اللي تو نحكيو فيها en détail في فيديو آخر، communiquer ses choix et définir ses besoins بطريقة واضحة، على خاطر إذا l'architecte ولا المقاول ماهوش فاهم مولا المول شنو يحب بالضبط، ال chantier باش يوخر وينجم حتى تصير له annulation. الثالثة، مولا المول لازم يكون عنده calendrier selon les capacités financières نتاعو، وكيف كيف باش نحكيو عليها في فيديو الجاي وين باش ناخذو exemple نتاع دار سمير. رابع واهم مسؤولية عند مولا المول هو الاختيار الصائب لل intervenant كيما maître d'ouvrage délégué و maître d'œuvre. كيما قلنا مولا المول في العادة ما يفهمش في البني وينجم يكون ما عمره ما يشارك في chantier. في ال cas هذه باش يستحق un maître d'ouvrage délégué باش يتفادى انهم يعديو عليه. وفما حاله اخرى زاده، ساعات ال maître d'ouvrage يبدا لاهي برشا ولا يبدا يعيش في بلاصة اخرى، donc لازمو انسان ثقة وفي العادة يكون من ال famille ولا كيما نقولوا احنا معرفة باش يعمل communication نتاع les idées du maître d'ouvrage. سمير عنده صاحبه يفهم لها شوية في البني بحكم كبير ومشارك في شوانة قبل، donc قال علاش لا نتفاهم معاه في montant معين يعاوني باش ما يقلبونيش. كيما قلنا راه مش اي انسان ينجم يكون maître d'ouvrage délégué، فما حاجتين لازم يتوفروا اللي هما الثقة والمعرفة حتى سطحية على البني. فما حالات وين يكون l'architecte هو ال maître d'ouvrage délégué، والحالة هذه تتسمى clé en main، ياخذ المسؤوليات الكل. صاحب سمير ينجم حتى يعاونه في نصايح financières ويكون الربط ما بيناته هو وال maître d'œuvre. باش يتم ال chantier على قاعدة صحيحه لازم ال maître d'ouvrage وال maître d'ouvrage délégué تكون بيناتهم communication claire et transparente مع ال maître d'œuvre اللي باش نحكيو عليه في الفيديو هذه واللي هو في تونس l'architecte. Définition، l'architecte هو spécialiste dans l'art de concevoir des bâtiments ويخدم تحت organisation اسمها OAT، Ordre des architectes tunisiens. نجم تقول هو العمود الفقري نتاع كل chantier، وهو اكثر واحد عنده des missions différentes كيما les consultations، les conseils، les accompagnements du maître d'ouvrage, la conception du projet et la présentation du dossier du permis de bâtir، وعنده وظائف financières كيما تحضير les devis estimatifs. L'architecte مطالب انه يعمل planning de travaux واضح و réalisable ويناسب ال calendrier نتاع مولا المول، يعني من الاخر conception، réalisation، coordination وبالطبيعه suivi continu les chantiers. يلزمك تعرف اللي l'architecte يخلص selon barème imposé par l'Ordre des architectes tunisiens بالنسبة لل dossier du permis de bâtir، ويخلص زاده بطريقة forfaitaire بالنسبة les autres missions كيما suivi و les visites. وكان كيما سمير وتحب تخدم دارك على قاعدة قبل ما تمشي لل architecte، حدد les besoins نتاعك بطريقة واضحة باش ما تجيش بعد في وسط ال chantier وتخطر لك تبدل برشا حاجات، خاطر الحاجة هذه تنجم تكلف لك برشا فلوس. كان تستخيل هذه هي الحكاية الكل، architecte بني وابدا ابني، راك غلط برشا. الفيديو نتاعنا مازال طويلة على خاطر فما des intervenants توانسة ينساوهم يتفكروهم كان اخر ال chantier، والحاجة هذه تنجم تعمل retard نتاع اشهره على خاطرها مربوطة بالادارات والاوراق. اما les entités privées اللي نتعاملوا معاهم يتبدلوا من حاله لحاله، يعني كان باش تشري ارض من agence لازمك تتعامل معاهم، وكان باش تستحق قرض لازمك تتعامل مع البنك. على ذكر ال financement و sponsoring باش نحكيو عليهم في الفيديو الجاي وين باش نفسروا شنو ال rôle نتاع البنك وكيفاش تتعامل معاهم، وزيد باش نحكيو على les frais administratifs بوضوح اكثر. اما خلينا نتعداو توا ل les intervenants اللي بعدهم. سمير ديما يسمع بكلمه bureau d'études في ال chantier، اما مش فاهم شو معناتها بالضبط. من الاخر كل ما هو ingénieur. Structure, VRD, électricité, fluide وحتى sécurité incendie. ال bureau d'études اسمه على جسمه، وظيفته الأساسية هي l'étude d'expertise liée ل chaque domaine. بعد ما تكمل l'étude ويكمل سمير ال permis de bâtir نتاعو، وقتها يجي الدور الثاني نتاع ال bureau d'études اللي باش يعمل suivi des chantiers pour les lots concernés seulement. Les frais sont proposés par l'Ordre des ingénieurs tunisiens, l'OIT. أما فما حالات يتفاهم مولا المول ولا ال maître d'ouvrage délégué مع les ingénieurs انهم يخدموا له ال projet الكل وفقه. في تونس وفي العالم الكل مهم برشا انه يكون فما bureau de contrôle des chantiers، خاطر الاغلاط نجم تصير وساعات ما نشلقوش بها، وهذه حاجة تنجم تؤدي حتى ل des catastrophes لا قدر الله. ال bureau d'études يحدوا في العادة مولا المول ولا ال maître d'ouvrage délégué، ويكون indépendant من les équipes de conception. الوظيفة الأساسية هي le contrôle technique du projet، كما يقولوا اللي خاف نجي. Le bureau de contrôle détecte les risques techniques liés à la réalisation des ouvrages en termes de structure, sécurité, incendie, nuisance sonore ou حتى performance énergétique. وفي العادة ال paiement يصير par contrat. ريتو اللي حكيناه هذا الكل ومازال ما بديناش في البنية متاعنا. سمير بدا يسأل: أنا توا حدد ال maître d'ouvrage délégué واخترت l'architecte اللي باش يساعدني، وعرفت ان هي البنكه اللي باش نتعامل معاها، وعندي bureau d'études وعندي bureau de contrôle، اي وقتاش نبدا نبني؟ سامحني. لنا سمير يختار بين حاجتين: يجيب entreprise de bâtiment تخدم له كل شيء مربوط بال réalisation du projet، والا يجيب spécialiste technique dans les domaines de la construction، يعني صنايعيه. Donc يلزمو يفهم شنو هما les rôles و les missions وكيفاش les tarifs نتاع l'entreprise والا الصنايعيه. اجا نبداو ب l'entreprise de bâtiment، اللي هي société qui réalise les travaux d'exécution d'un chantier، تكون déjà فيها une équipe technique spécialisée dans les différents domaines de la construction، وعندها زاده tous les équipements اللازمين. راهو ما تتسمى entreprise de bâtiment الا ما تبدا agréée et classée par le ministère de l'équipement، وراهو فما des règlements clairs يتبعوهم les entreprises في خدمتهم. و concernant الشركه، مولا المول ولا l'architecte هو اللي يختار الشركه، و l'entreprise هذه تكون chargée de la réalisation de A jusqu'à Z، ومطالبه انها تتبع tous les détails وتكون sécurisée، و elle doit respecter les prescriptions techniques et réglementaires. وكل chantier يلزم يكون عنده pilote de chantier من شركة اللي تخدم فيها. اما بالنسبة للخلاص تتحدد في contrat، وفي العادة يكون وفقه حسب ال projet. في المقابل فما شكون يختار انه يعمل l'équipe نتاعو بروحه، يعني مولا المول يجيب صنايعيه من كل domaine. مثلا في chantier متوسط تستحق les propriétaires d'engins de chantier, le maçon, les fournisseurs de matériaux de construction, l'électricien, le plombier, les spécialistes de menuiserie اللي هما fer forgé, bois et aluminium, de placoplâtre, de lustrage, d'étanchéité et de peinture, sans oublier les piscinistes et les ouvriers. الخلاص في العادة يتم بال mètre carré ولا ال mètre linéaire، وينجم يكون sous contrat وينجم يكون زادة sans contrat écrit. اجا توا نختاروا ال choix الثاني، واللي هو في العادة يكون ارخص. اما كيما نعرفوا في تونس باش تلم هذم الكل تستحق برشا وقت وبرشا contacts، ولازمك تعمل le bon choix، وزيد من فوق لازم disponibilité نتاعهم تقابل بعضها. هذاك علاش ال chantier في الاخر يبقى اكثر وقت، وفي برشا حالات l'architecte يضطر انه يتصرف بروحه ويعمل coordination بروحه، اللي هي peut coûter plus cher. بالطبيعة ال choix هذا فيه اقل sécurité وينجم يكون فما نقص نتاع matériel. De telle sorte ال choix الاول اللي هو entreprise de bâtiment انسب واسرع، اما راهو زاده يتكلف اكثر في اغلب الاحيان، وكيف كيف il faut faire un bon choix, sinon chantier يصيروا فيه مشاكل. من الاخر كانك مزروب وعندك اكثر فلوس تولي تختار entreprise، وكان ما عندكش مشكل نتاع وقت وعندك بزيد وسع بال وثقه باش تختار l'équipe اللي باش تخدم لك ال réalisation، تختار ال choix الثاني. حكايتنا اليوم وفات، وسمير اختار انه يشوف entreprise de bâtiment، وحكاية سمير مازالت ما بداتش. في الفيديو الجايين باش نبداو في الصحيح. سمير باش يمشي لل architecte وباش يسالو شنو هما les étapes اللي باش يتعدى بهم pour construire une maison. وانتوما اذا عندكم اي اسئلة والا اي mot clé ما فهمتوهاش خليوهم لنا لوطا في les commentaires، وتنجموا زاده تدخلوا على site المنظار وين تلقاو عروض البيع والشراء وتلقاو les outils يعاونوكم في l'estimation de prix immobilier ومقالات فيهم نصايح مربوطين بال immobilier.